شو هاد المدينة هادي سميتها فيلا مارتين. غزالة وفيها شجر الحامض. هانتوما غير في الزنقة، حتى واحد ما كيقيسو، حتى واحد ما زعما مخليينو هكايا. بغيتي وحيدة كتاخدها، بغيتي جوج كتاخدها. هانت شوف منظر الروعة في هاد المدينة هادي، زوينة بزاف. هذا تقريبا السونطر، حنا غاديين السونطر. تما كاين قهيوات ويني نقول فيلاج صغير. الروعة بالسيترون الليمون الحامض. الروعة كله الزناقي كلهم فيهم هاد الليمون هذا. سميتها فيلا مارتين. هذا هو الاسم ديال هاد الفيلاج هذا الصغيور اللي معروف بالسيترون ودويرات صغيورين بحال دي فيلا، دي بتي فيلا فيهم غير الفوق والتحت. ما عندهمش لي كاتسيال، عندهم غير دويرات هكا صغيورين زوينين. هانتوما ملي عجباتني هاد المدينه هادي، رائعه. فوق الزهر كتكون كلها الريحه ديال الزهر، كلها المدينه ديالها كلها بالزهر، وتا واحد ما كيقيسو. هذه هي فيلا مارتين. خليقات صغيورين وفيهم الديور خاصين وزوينين. السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم عند خالتي زبيده. بحال اللي شفتوا الفيديو، كنت في اسبانيا ولقيت الشجر ديال الحامض ولا ديال السيترون ولا ديال الليمون الحامض، فجبتو معايا. تما عندهم غير مزروع وبيو، ما فيه لا دواء لا حتى شي حاجه. فقلت انا علاش ما نجيبوش معايا. عصرت اللي عصرته ودرتو سيرود الحامض، حكيت لي زيت ديالو خبيتهم. حتى القشره ديالو كنخليها، ملي كنعصر كنخلي القشره بحال دابا ملي كيكون الصيف كندير قرعه الماء وكنلوح فيها واحد جوج ديال القشرات ديال الحامض، فكيجي فخاش وكيجي زوين. هذه واحد السيده الله يجازيها بخير من المزرعه، سميتها اميره. تحياتي لاميره. عطاتني لاغوسيت كيفاش رقدوا الحامض الطريقه ديالهم وعجبتني، وقلت انا علاش ما نديرهاش معكم. دونك الحامض، خديت هذا الحامض هذا هكا صغير شويه، ما يكونش كبير بزاف. فكنكب عليه الماء، درتو هنا كندير عليه الماء غليان بحال هكايا، وكنخليه ليله كامله. دونك انا خليته ليله كامله، هنا خليته ليله كامله باش رطاب ولا زوين. الطريقه هي قالت لي كندير معاه العصفور. انا ما كنتش عارفه شنو هو العصفور، فقلبت عليه. هي داك الورده ديال القوق عندنا، هي داك الورده الفوقانيه ديال القوق. ما شريتوش ما لقيتوش، دونك غندير شي لاخر اللي قالت لي. فكنشكر بزاف الاميره، شكرا لك. دونك عندنا الحامض، عندنا الملحه الحيه ولا الملح الخشن، وعندنا الحبه السوداء ولا السانوش، وعندي جزره مبشوره ولا خيزويه محكوك. خيزويه كبيره، درت خيزويه بحال هكا، ندير خيزويه جزر ولا المهم هذه مبشور محكوك. الطريقه قالت لي، كنتمنى الاميره تكون الطريقه هي هذيك اللي درت، فانا غادي نديرها وغادي نمشي مع الساده المشاهدين ديالي المتتبعين ديالي. دونك خديت هكا خيزو، غندير غير شويه بشويه. نجي المعلقه باش ناخذ الملحه. خديت الملحه، كديروا الملحه هكا، الملحه كبيره دونك على حسب المقياس المقدار اللي عندكم دابا هنايا. دونك درت الملحه وكندير شويه ديال الحبه السوداء، ما ديروش بزاف لان كتكحل الحامض. فدرت هنا تقريبا واحد المعلقه صغيره ديال الحبه السوداء ياك. دونك هذا هو تقريبا الخليط ديالي هكا. وكنشد الحامض ديالي بحال هكا، كنشدو كنقسمو على جوج
على 4 باردون على 4 هكا. وكنبدا نعمر به هاد الخليط ديالي. دونك خيزو سميتو والسانوج ولا الحبه السوداء ومع الملحه. وكنشد هاد القرعه هادي اللي طبعا استريزيتيها، غسلتها ودرتها في المطايب. وكنفضل هاد القرعه هادي كتكون عندهم هاد البلاصتيك باش كيتسد مزيان. وكتبقى دير في هاد القرعه هادي. كنحل هكا وكندير هاد الخليط ديالي هنايا. فاش كيجي حامض مع خيزو كيجي انتي في الحقيقه راه الست عجباتني وقلت انا غنديرها مع المشاهدين ديالي. حتى الحامض كيولي الجلده ديالو رطبه ملي كديرو في المطايب، تولي الجلده ديالو رطبه وكيولي فيه الماء بزاف، كيطلق لنا الماء. هذه هي الطريقه. كنتمنى الاميره نكون درت الطريقه مزيان. وكان شي ملاحظه نبغي زعما الناس يقولوا لي. فكنظن الطريقه هي هذه، وكتبقى تبرك زعما تبرك عليها حتى كتكمل القرعه هكذا. تا داك خيزو كيتخلل كيجي زوين. هنا كتبقى تبرك. الحامض عندهم فيه واحد الرائحه رائعه والمدينه كلها بالرائحه ديال الحامض في الروعه. كنقول انا علاش حنا في المغرب ديالنا في العوض الشجر غير شجر عاديين، علاش ما ديرش ما يغرسوش مثلا شجر هذا الحامض، هذا الليمون، هذا الزيتون، هذا. فكتبقى المدينه كلها كتنور والناس كيستافدوا كياخذوا. علاش لا؟ داكشي باش كنقول لكم انا العظيمات كنبدا نجمعهم وكنبدا نغرسهم فعلى ود هادشي. فوالا هادي قريتي وشو حتى اللون القرعه جا فيها اللون زوين، جا اللون فيه زوين. هادي لا غير ضريبه ديال الحامض ماشي شي حاجه. غسلتو مزيان. واخا انا قلت لكم هو ما فيه لا دواء لا حتى شي حاجه، ولكن ضروري الغبره. دونك كتغسلو. فوالا دونك هذه هي الطريقه ديالي. غنزيد وحده اخرى جاتني باقي خصها. نزيد وحده اخرى مبقاش ليا خيزو. غنزيد خيزو، غنزيد الملحه، غنزيد الخليط ديالي. شويه السانوش. كي قلنا طريقه سهله وزوينه وكنشكروها بزاف. كنشكروا هاد السيده هادي. دونك هي هادي الطريقه. وعاد غنزيد الماء والخل. مزال غنزيد وحده اخرى. نزيدو جوج واقيلا جوج صغيورين. كيتقطع ملي احفظ الله يلا. لا ما جاتش فيه كتبرك عليه مزيان باش النفس ما كتخرجش النفس، كتبقاش النفس في القرعه. فوالا دونك هذه هي الطريقه اللي قالت لي لاله اميره. انا قلت لكم كنشكرها من هذا المنبر غسليتيه باش ندير الماء والخل. فوالا دونك عندي هنايا الخل. غندير تقريبا واحد 4 كاس ديال الخل. غندير 4 كاس ديال الخل وغندير الماء الاخر. الماء عندي هنا الماء غليان الماء سخون. ندير الماء دافي. عندي هنا الماء غليان. غندير الماء وغنعمر الماء. فوالا دونك هكا الماء
والخل، وغنزيد من الفوق الزيت. علاش الزيت؟ باش ما كيدخلش لينا الهواء. غندير الزيت من الفوق، كيبقى الزيت الفوق باش ما كيغمرش لينا الحامض. هكا وكندير الزيت من الفوق هكا، كيبقى داك الزيت هو اللي الفوق باش ما يتركبش داك الغموليه من الفوق. جا المنظر زوين. شكرا اميره، فهي متتبعه وفيه ديالي، كنشكرها على هاد الوصفه هادي، كنتمنى تعجبكم. فشكرا جزيلا وبالصحه والراحه. هانتوما هذا كتبقى واحد المده، انا قلت لك ديال شهر تقريبا، ما كاملش، هي قالت لي ما كاملش، فنعطيو الوقت ديالو وغادي يجينا الحامض مصير، يبقى لكم مده طويله. حنا المغاربه كيعجبنا الحامض المصير، كنستعملوه في الدجاج، كنستعملوه في القديرات هكايا، كيجي زوين. وصحتكم وراحتكم.